شايفين بقى البريمه بتاعتنا عامله ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، جميله جدا. والرزايه طايبه فيها اهو، شايفين. هنقدح لهم بقى دلوقتي. بسم الله، شويه زبده كده حلوين بالجمال ده. وروتين يوم الجمعة بقى ان شاء الله. طبعا اول ما بنجيب بقى الخضار كده وبنغسله زي ما انتم شايفين كده، بنخليه زي الفل اهو. ده جرجير، وكمان جايبين خس. والخس اهو غسلناه برضو، ونضفناه كويس قوي. بننشفه بقى. وكمان الخضرة بقى والشبت دي بنحتاجها طبعا طول الأسبوع في الأكلات اللي احنا بنعملها، فبنغسلها زي ما انتوا شايفين كده وبننقعها. وبعد كده بتتغسل، بتبقى نظيفة زي ما انتوا شايفين كده. والجرجير بقى والخس والحاجات دي. ده كان الخضار بتاعنا النهاردة. نضفناه وغسلناه زي ما انتوا شايفين كده. هبدأ بقى أشيل كل حاجة لوحدها بقى بإذن الله. يعني هشيل بقى الخضرة دي في التلاجة بعد ما تنشف، وبعد كده الخس، وبعد كده الجرجير طبعا. زي ما انتوا شايفين كده. ونقعها بقى في عود خضرة كده وشوية ليمون وملح وكده عشان تبقى ريحتها حلوة. ونضفتها كويس قوي علشان النهاردة هنعمل بقى بريمة ان شاء الله، وتشوفوا بقى هتبقى عاملة ازاي. كل الحاجات دي طبعا بعد ما صلينا بقى وقرينا سورة الكهف. طبعا ما تنسوش قراءة سورة الكهف يوم الجمعة ان شاء الله. لانها نور ما بين الجمعتين، ونور لنا ان شاء الله يوم القيامة بإذن الله. فصلوا على النبي كتير النهاردة عليه الصلاة والسلام. ونشوف روتين الجمعة مع بعض ان شاء الله. بعد ما نصلي بقى على النبي عليه الصلاة والسلام كتير قوي، هنعمل بقى الطواجن بتاعتنا بتاعت يوم الجمعة. زي ما انتوا عارفين بقى، بعد ما غسلنا الخضار وبعد ما غسلنا المواعين كده ونضفنا الحوض والدنيا كلها، هنبدأ بقى نعمل الطواجن بتاعتنا. ده الرز مغسول اهو ومتنضف كويس، وانا نقعاه كده ومنشفاه. معانا فلفل كتير طبعا للبريمة، انا ما بحبش احط غير الفلفل بصراحة. معانا معلقتين ملح كبار. معانا الفرخة بتاعتنا بقى متنضفة زي ما انتوا شايفين كده. وكنت نقعاها. معانا كيلو ونص حليب. زي ما انتوا شايفين كده. هنبدأ بقى نرص البريمة كده زي ما انتوا شايفين. بسم الله. هنفرش كده القعر بتاعهم كده زي ما انتوا شايفين اهو. بسم الله. ونعمل كده برضو في البريم التاني. نسمي كده ونفضي شوية رز اهو. نفرد كده الرز اهو زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. نصلي على النبي كتير كده يوم الجمعة. لأن الصلاة على النبي طبعا مغفرة للذنوب. وربنا يغفر لنا ذنوبنا يا رب ويرزقنا جميعا إن شاء الله. بعد ما حطينا بقى الرز بتاعنا، هناخد كده نسمي الله ونرص بقى كده. نقسم كده. بعد ما رصيت بقى اللحمة زي ما انتوا شايفين كده، انا هحط بقى فلفل. بسم الله. زي ما قلت لكم انا بحب الفلفل الكتير كده على اللحمة اهو. هنكتر كده فلفل زي ما انتم شايفين. بعد كده هننزل بباقي الرز بتاعنا. نحاول بقى نغطي كل اللحمه كده. ونغطي بقى بالحليب بتاعنا اهو اهو. بسم الله. هو في احلى من البريمه كده والطواجن اللي في الفرن دي؟ مفيش احلى من كده. نغطي بقى كل اللحمه بتاعتنا بالحليب، وبعد كده ندخلهم الفرن. انا مجهزاه ومسخناه طبعا. هسمي الله كده. واروح بقى احطهم في الفرن ونشوف شكلهم هيبقى عامل ازاي ان شاء الله بقى. هيبقوا زي الفل وبألف هنا ان شاء الله يا رب. صلوا على النبي كتير واستنوني. حبيت اوريكم بقى البريمه وهي في الفرن. شايفين الجمال والحلاوه؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. لو عايزه الوش بقى يطلع قشطه كده، يا ريت اللبن يكون لبن يعني دسم، يكون لبن جاموسي، ما يكونش دسم. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. قلت اقلبهم كده قدامكم، اوطي بقى عليهم وادخل اعمل القدحه بتاعتهم. القدحه بتاعتهم دي عباره عن معلقتين 3 سمنه كده، او زبده بقى، او سمنه فلاحي على حسب الموجود عندك. هوطي كده
ههدي بقى عليهم النار اهو زي ما انتوا شايفين بالجمال والحلاوه دي. وهجيب لهم بقى القدحه بتاعتهم واوريكم شكلهم هيبقى عامل ازاي. كل جمعه وانتوا طيبين، صلوا على النبي. بعد ما خرجتهم بقى من الفرن، شايفين الجمال والحلاوه اهي زي ما قلت لكم. الرزايه طيبه جدا. اللي عايزه بقى الطواجن بتاعتها والبرمه تطلع بالجمال ده، يا ريت تتبع الخطوات اللي انا عملتها. حته زبده كده حلوه على الوش بقى. وهسيبهم بقى 5 دقايق وخلاص، يعني ياخدوا يدوا كده مع نفسهم. اتمنى ان شاء الله ان الفيديو النهارده يكون عجبكم، وطريقه او روتين الجمعه كده يكون عجبكم. وكل سنه وانتم طيبين يا رب، وكل جمعه وانتم طيبين. وصلوا على النبي كتير النهارده، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.